السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله سنقوم بتكملة درس الديريفاسيون بالنسبة للمستويين Premier bac sciences expérimentales et Premier bac sciences maths. نديرو تذكير فيما يخص الفقرة السابقة. دونك f في dérivable en a باش تكون لا فونكسيون ديال فالور a لقينا أن il faut calculer cette limite la limite de v de x moins f de a sur x moins a plus x tend vers a خاصها تعطينا عدد. هاد العدد كيتسمى لو نومبر ديريفي de f en a وكنرمزو ليه بالرمز f prime de a. دابا كيلكو فوا ما كنستطيعوش اننا نحسبو لا ليميت بشكل مباشر لوغس x tend vers a، خاصة ملي كتكون عندنا فالور ابسولو ولا كتكون لا فونكسيون معرفة بأجزاء، جزء على يمين عدد وجزء على يسار عدد. في هذه الحالة كنضطرو اننا نحسبو لا ليميت ا دغوات الى ليميت ا غوش، النهاية على اليمين والنهاية على اليسار. وبالتالي غادي نهضروا على لا ديريفابيليتي ا دغوات الى لا ديريفابيليتي ا غوش. دوك غادي يكون هو نفس التعريف اللي شفنا دابا في لا ديريفابيليتي اون ا، غير فقط غادي يكون تغيير في النهاية وواحد التغيير في لانتربريتاسيون جيومتريك. دونك دوزيام بارتي لا ديريفابيليتي ا دغوات الى لا ديريفابيليتي ا غوش. Définition de propriété. Donc on développe la dérivabilité à droite. Donc soit f est une fonction définie sur un intervalle de type a plus alpha, avec a et alpha de réel, alpha positif. بمعنى دالة la fonction ديالنا هي معرفة على يمين a زائد alpha، يعني معرفة على اليمين ديال a. Donc باش تكون la fonction dérivable à droite en a خاصنا نلقاو un réel L tel que la limite, cette limite c'est égal à L. Donc كتلاحظوا c'est la limite à droite en A qui est égal à L. Le réel L toujours s'appelle le nombre dérivé. Le nombre dérivé à droite de f en A. Et on le note par f' de A. Ou 15 de HDT. Je vais le à droite. F' droite de A. Géométriquement, presque la même chose. Réel c'est de f parce qu'on a juste une demi-tangente. Je connais une tangente comme là. Je connais une demi-tangente. Au point A de coordonnées A f de A كون كانت tangente كاملة غادي تكون المعادلة ديالها هي هذه y يساوي f' droite de A فاكتور دو x moins A plus f de A. ولكن باش نردوها تولي demi tangente كنزيدو ليها هاد la condition x supérieur ou égal à A. Voici une figure qui illustre tout ça. Donc voici le point A de coordonnées A f de A. ها هي la courbe ديالنا وها هي la demi-tangente sous forme d'une flèche comme ça. Donc كتلاحظوا ان جميع النقط اللي كاينين في هاد لا دومي تانجونت غادي يكون لابسيس ديالها x سوبيريور ا ا. اذا اللي خدينا هنا x غادي يكون سوبيريور ا. بنفس الطريقه غادي نعرفوا لا ديريفابيليتي ا غوش. فوالا دونك خاصنا في هاد الحاله اون فونكسيون ديفيني سور ان انترفال دو تيب ا موان الفا ا، يعني معرفه على اليسار. Donc, باش تكون dérivable à gauche, il suffit أننا نحسبو عاوتاني لا ليميت لوغس x tend vers a موان وغادي نلقاو كتساوي واحد العدد. هاد العدد أيضا كتسمى لو نومبر ديريفي، غير غادي نزيدو ليه à gauche وكنرمزو ليه بالرمز f' g f' gauche de a. Géométriquement même chose parce qu'on a une demi-tangente, il est défini comme suit. y est égal à f' gauche de a facteur de x moins a plus f de a. وباش تكون demi-tangente غادي نزيدو ليها في هاد الحالة x أصغر من a، x inférieur à a. À droite, on dirait x supérieur, à gauche, on dirait x inférieur. Voici la figure. Il y a la courbe ou il y a la demi-tangente. Les abscisses, les poils qui sont dans la demi-tangente, sont inférieurs à A. Voici un exemple pour bien comprendre la définition. Donc, étudier la dérivabilité de la fonction à droite et à gauche en A et donner leur interprétation géométrique. كتلاحظوا هنا la fonction f معرفة بجزئين، معرفة بهذا التعبير بهذا الإكسبريسيون x كاري بلس 2x، هذا إلا كان x أصغر من واحد، وكنستعملو هاد الإكسبريسيون x أو كيوب بلس x بلس 1 هذا إلا كان x أكبر من واحد. ولكن لاحظوا هنايا راه أصغر أو يساوي وهنا أكبر قطعا من واحد، يعني راه واحد داخل هنا داخل فقط فيما يخص حساب الصورة. يعني إلا بغينا نحسبو الصورة ديال واحد راه غادي نستعملو هاد التعبير. بغينا نحسبو النهاية على يسار واحد à gauche de 1 غادي نستعملو هاد التعبير. مي لا ليميت à droite de 1 غادي نستعملو هاد التعبير. هذا فقط فيما يخص واحد، أما بالنسبة للأعداد الأخرى فكلها فين غادي يكون. مثلا إلا خدينا
اثنان 2. Donc que ça soit l'image, que ça soit la limite à droite, que ça soit la limite à gauche, غادي نستعملو هاد l'expression حيتاش جوج supérieur strictement à 1. خدينا مثلا ناقص 3. ناقص 3 il est inférieur ou égal à 1, donc que ça soit la limite ديالها à droite ولا à gauche ولا l'image دائما غادي نستعملو هاد l'expression. بغينا la limite في moins l'infini غادي نستعملو l'expression، بغينا la limite في plus l'infini غادي نستعملو هاد l'expression. دونك ضروري غادي نحسبو الصورة ديال واحد، قلنا غادي نستعملو هاد التعبير الأول، دونك f de 1 سي 1 au carré plus 2 fois 1 qui est égal à 3. نشوفو دابا لا dérivabilité à droite، دونك غادي نحسبو هاد لا ليميت de f de x moins f de 1 sur x moins 1 lorsque x tend vers 1 plus. دونك اتفقنا على أن l'expression اللي غادي نستعملو بالنسبة ل f هي الثانية x au cube plus x plus 1 moins 3 sur x moins 1 lorsque x tend vers 1 plus. غادي نختزلو شوية الكتابة، تعطينا زائد 1 ناقص 3 هي ناقص 2. كما قلنا سابقا هاد النهاية دائما غادي تعطينا 0 sur 0 سي اون فورم انديتيرميني. كي غادي نديرو نتخلصو منها هنا بويسك عندنا بولينوم على اكس موان 1، دونك هاد لو بولينوم خاصنا نفاكتوريزيوها ب اكس موان 1 حيت ملي عوضنا بواحد عطاتنا 0، دونك غتعطينا اكس موان 1 فاكتور دو اكس كاري بلس اكس بلس 2 سي اكس موان 1. كي غادي نديرو نلقاو هاد لا فاكتوريزاسيون كاينين عدة طرق، من بينها لا ديفيزيون اوكليديان اللي شفتو في الترون كومان، وكاينه طريقة أخرى اللي هي طريقة بسيطة كنتعاملو فيها فقط غير مع الأعداد. لاحظوا معايا المعاملات ديال هاد لو بولينوم غتكون هي واحد هو المعامل ديال إكس أس 3، إكس أس 2 مكانش يعني المعامل ديالو صفر، إكس المعامل ديالو واحد، والمعامل الثابت ناقص جوج. ها هي المعاملات كما كتلاحظوا. ملي عوضنا بواحد عطاتنا زيرو، دونك واحد سيت اون غاسي كنكتبوه هنايا، والعملية غتكون على الشكل التالي. بالنسبة لهاد واحد الأول اللي كاين هنا غادي نهبطوه بشكل مباشر، ها هو غادي نديرو هاد العملية واحد في واحد واحد، غادي نكتبوها هنايا فوالا، وغادي نديرو هاد العملية هنا غادي نديرو زائد صفر زائد واحد كتساوي واحد، ها هي واحد في واحد عاوتاني واحد، ها هي المجموع ديال هادو 1 بلس 1 سا نو دون 2 فوالا، 1 multiplié par 2 غتعطينا سي 2 moins 2 plus 2 ça nous donne 0. نرجعو دابا هادشي اش كيعني. بالنسبة لهادو ديال الفوق هما المعاملات ديال البولينوم اوريجين ديالنا الأولى، البولينوم الأولى، واحد إكس أس 3 صفر إكس أس 2 واحد إكس ناقص جوج. دابا هاد المعاملات اللي لقينا دابا باستثناء صفر، دونك ضروري هنا خاص يخرج لنا صفر، هذا إلا كان هذا العدد راسين سينو راه مغاديش يعطينا زيرو. حنا في الحالة ديالنا واحد سيتون راسين دونك عطاتنا زيرو، دونك لو غيست إيتيكال زيرو. دونك غيبقاو لينا ثلاثة ديال الأعداد، هادو المعاملات اللي عندنا هنايا واحد واحد جوج. دونك هذا المعامل ديال إكس أس 3 هذا غادي يولي المعامل ديال إكس أس 2، هذا المعامل ديال إكس أس 2 هذا غادي يولي المعامل ديال إكس، هذا المعامل ديال إكس أس 1 هذا غادي يولي المعامل الثابت. دونك غتولي عندنا واحد إكس أس 2 زائد واحد إكس زائد 2. هناك طريقة أخرى بشكل مباشر بدون أي كتابة. إذا في الأول دونك غتكون عندنا لو بولينوم ديفيزيبل بار إكس موان 1، ها هي. اش كنديرو بالنسبة لهذا هاد الأول كنمشيو لهاد إكس أس 3 كنقصو ليها واحد في الأس، دونك كتبقى لينا إكس أس 2، مننساش حتى إلا كان شي عدد هنا غادي نكتبو هنايا راه كاينة واحد إكس أس 3 كنقصو واحد في الأس غتبقى لينا واحد إكس أس 2، ها هي. بالنسبة لهاد العدد دونك هنايا راه بحال كاينة صفر إكس أس 2، اش كنديرو واحد في المعامل اللي عندنا هنايا واحد زائد المعامل ديال إكس أس 2 اللي هو صفر، إذا واحد في واحد واحد زائد صفر تساوي واحد، إذا زائد واحد إكس. ثم بالنسبة للمعامل الأخير شنو هو العدد اللي غادي نضربو في ناقص واحد ويعطينا زائد جوج، بلوتو نضربو في ناقص واحد ويعطينا ناقص جوج هو زائد جوج، باش يولي ناقص واحد في زائد جوج هي ناقص جوج. ومن بعد غادي نختزلو بإكس ناقص واحد، وغادي تعطينا لا ليميت دو إكس كاري بلس إكس بلس دو كي تيكال ا 4، واحد وستين واحد زائد واحد جوج زائد جوج 4. إذا النهاية عطاتنا عدد، وبالتالي لا فونكسيون كنتيجة لا فونكسيون est dérivable à droite en 1.
وشنو كتمثل هاد لو 4 هاد 4 سي لو نومبر ديريفي ا droite f prime droite de 1 c'est égal à 4. Géométriquement غتكون عندنا une demi-tangente au point de coordonnées 1 3 définie par هذه هي كما قلنا المعادله ديالها كون كانت طونجونت كامله دونك اف بلين droite de 1 فاكتور x moins 1 plus f de 1 ولكن باش نردوها تولي دومي طونجونت كنزيدو x supérieur او égal à 1 حيت هنا كنشوفو ا droite ونختزلو الكتابه وغتعطينا y égal à 4 x moins 1 f بلين droite غادي نعوضوه ب 4 اللي لقينا f de 1 كتساوي 3 وغادي تعطينا 4 x ناقص 1 x supérieur او égal. ثم غادي نشوفو دابا اغوش دائما غادي نحتفظوا بنفس الصوره دونك اف دو 1 كتساوي 3 غادي نحسبوا هاد لا ليميت ولكن هاد المره اغوش اللي غتعطينا في هاد الحاله غادي نستعملوا لا بروميير اكسبريسيون x au carré plus 2x pour x inférieur à 1 moins pardon ici c'est moins 3 غادي نحتاجو ايضا التعميل دونك غتعطينا هي x moins 1 فاكتور دو x plus 3 منين جا عاوتاني التعميل هنايا ملي عوضنا بواحد عطاتنا 0 دونك اللي ديفيزيبل بار x moins 1 هنايا اش كنديرو كنحيدو هاد الاسيتان كتبقى لينا x ها هي ثم شنو هو العدد اللي غادي نضربوه في ناقص 1 ويعطينا ناقص 3 هو زائد 3 وغادي نختزلو عاوتاني ب x ناقص 1 وغتبقى لينا سي لا ليميت دو x plus 3 لوغ x tend vers 1 moins كيف غنعوضو نعوضو دابا تعطينا 4 donc كنتيجة لا فونكسيون ديريفابل en A où on a f' gauche de 1 c'est égal à 4 le nombre dérivé à gauche c'est égal à 4 géométriquement même chose parce qu'on a une demi-tangente définie par أيضا هذه هي المعادلة كون كانت tangente ولكن غادي نزيد لها الشرط x inférieur ou égal à 1 حيت عندنا لا gauche غادي نختزلو الكتابة غادي نلقاو 4x moins 1 x inférieur ou égal à 1 دونك غادي نعوضو عاوتاني دابا 4 وهذا 3 الصورة ديال 1 كملاحظة فيما يخص المثال السابق ملي حسبنا لا ليميت ا دغوات إلى لا ليميت ا غوش لقينا ميم ريزولتا لقينا 4 دونك هاد لي دو ليميت بويسك عطاونا ميم ريزولتا يمكن لينا نجمعوهم في ليميت وحدة ونكتبو لا ليميت دو اف دو اكس موان اف دو 1 سور اكس موان 1 لوغ اكس تون فيغ 1 سي إيغال ا 4 وشنو كتعني هاد لا ليميت لوغ اكس تون فيغ 1 دو اف دو اكس موان اف دو 1 سور اكس موان 1 est égal à 4 signifie que la fonction est dérivable en 1 et f' de 1 c'est égal à 4. Donc ça nous permet d'énoncer la propriété suivante, c'est que il y a la fonction dérivable à droite, dérivable à gauche, ou qu'elle a le même nombre dérivé, donc la fonction est dérivable ou le point. Donc si f est dérivable à droite et à gauche en A, tel que f' droite de A, qu'elle soit f' gauche de A, alors la fonction est dérivable en A. Remarque, إلى غاية الآن شفنا des exemples sur les fonctions qui sont dérivables. دابا غادي نشوفو exemple d'une fonction qui n'est pas dérivable. وفي هاد الحالة إلا لقينا لا ليميت à droite ولا à gauche de A عطاتنا plus ولا moins l'infini. في هاد الحالة ما عطاتناش عدد دونك راه لا fonction elle est non dérivable لأن ما عطاتناش عدد. Alors f n'est pas dérivable à droite ولا à gauche en على حساب فين كنحسبوا لا ليميت واش à droite ولا à gauche ولا إلا كنا كنحسبوها نص مباشرة ف ولكن مع ذلك عندنا ان ريزولتا جيومتريك في هذه الحالة كنقولوا بلي راه سي اف ادمي اون دومي طونجونت اوسي ولكن هاد لا دومي طونجونت غادي تكون فيرتيكال اون دومي طونجونت فيرتيكال يا اما بويسك سي اون دومي طونجونت فيرتيكال يا اما غادي تكون كتشوف الفوق غاديه من داك لو بوين للفوق ولا من داك لو بوين لتحت دونك يا اما ديريجي فيغ لو هو ou bien diriger vers le bas وتكون المعادله ديالها x يساوي a باش نعرف واش ديريجي فيغ لو هو ولا ديريجي فيغ لو با غادي نشوفوا الاشكال التاليه هادو هما الاشكال الممكنه 1 2 3 4 ديال الاشكال ممكن نشوفوا كل واحد فوقاش غادي نحصلوا عليه بحال دابا هنايا كنلاحظوا لا كورب راه رسمناها على اليمين ا دغوات دونك غادي نكونوا كنحسبوا لا ليميت ا دغوات
وهنا كتلاحظوا هاد لا دومي طونجونت غالية للفوق، دونك شحال خاصها تعطينا كنتيجة بلوس لانفيني. وباش نعرفو هنايا عندنا زائد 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 في زائد كتعطينا زائد، دونك لي ديريجي فيغ لو. بالنسبة لهادي ادغوات و ديريجي فيغ لو با، دونك ادغوات زائد، دونك الهضرة خاصها تعطينا موان لانفيني، باش تكون زائد في ناقص هي ناقص، دونك لي ديريجي فيغ لو با. ثم في هاد الحالة ناقص وتعطينا موان لانفيني، باش تولي ناقص في ناقص هي زائد لي ديريجي فيغ لو هو. ثم أخيرا الحالة الأخرى ناقص غوش وتعطينا بلوس انفيني زائد في ناقص ناقص اللي ديريجي فيغ لو با. وهاد الأشكال غادي نحتاجوهم من بعد ملي غادي نبداو نرسمو لا كورب ريبريزونتاتيف دو لا فونكسيون. اون اوتر رومارك هو إلا لقينا لا فونكسيون ديريفابل à droite et dérivable à gauche ولكن les deux nombres dérivés sont différents, f' droite est différent de f' gauche, alors la fonction n'est pas dérivable en A aussi. Donc غتكون عندنا une demi-tangente à droite une demi-tangente à gauche. Donc le point A غتكون عندنا واحد التسمية غادي نشوفوها. Donc voici la courbe. ها هي la courbe ديال f à droite، ها هي la demi-tangente à droite، ها هي la courbe à gauche، ها هي la demi-tangente à gauche. كتلاحظوا بحال اللي كتكون عندنا هنايا واحد الزاوية un angle. C'est pour cela le point A كنسميوها point angulaire. Ça s'appelle un point angulaire. Et voici un exercice pour terminer. وغادي نشوفو التصحيح ديالو في فيديو مقبل ان شاء الله. شكرا على تتبعكم.